رجع هيك. ايه طول بالك قتلون. شو عم تعمل عندك؟ انت فلسطيني؟ ايه انا فلسطيني، ما اختلفنا. نحن معايا حماية من محمود عبد ابو عبيدة مسح كرامتكم الارض. امشي من هون. ما بتتربوا. هذا العلم هاتوا. هذا علم مخربين. هات لهون هذا العلم. بقول لك هاتوا. اشرف منك ومن محمود اللي انت قاعد عم تحكي عليه. بكفي انه هذا العلم فيه شرف، هداك ما عنده شرف. هي هي رجع هداك هيك. مخرب مثلك مثله. رجع رجع، تعال تعال. الجلال والجمال والسلام.